بسم الله الرحمن الرحيم. يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور، يا مقيت يا حسيب يا غفور يا رب، يا مقيت يا رب يا كبير يا رب، يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ، يا الله يا شكور. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. القابض الباسط الخافض الرافع، الله القابض الباسط الخافض الرافع، يا الله يا قابض يا الله يا قابض، يا الله يا قابض، يا الله يا باسط يا الله يا باسط، يا الله يا باسط. اللهم كما صنت وجهي عن السجود بغيرك فصن وجهي عن المسألة بغيرك. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور، يا مقيت يا حسيب يا غفور يا رب، يا مقيت يا رب يا كبير يا رب، يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ، يا الله يا شكور. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
القابض الباسط الخافض الرافع. الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط. اللهم كما صنت وجهي عن السجود بغيرك فصن وجهي عن المسألة بغيرك. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم. يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور. يا مقيت يا حسيب يا غفور يا رب. يا مقيت يا رب يا كبير يا رب. يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. القابض الباسط الخافض الرافع. الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط. اللهم كما صنت وجهي عن السجود بغيرك فصن وجهي عن المسألة بغيرك. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم. يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور. يا مقيت يا حسيب يا غفور يا رب. يا مقيت يا رب يا كبير يا رب. يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين القابض الباسط الخافض الرافع الله القابض الباسط الخافض الرافع يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط اللهم كما صنت وجهي عن السجود بغيرك فصن وجهي عن المسألة بغيرك الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم